السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. الفيديو ديال اليوم كما كيبان لكم من العنوان الفوق غادي يكون تمرين اللي فيه الدوال الاسيه زائد الدوال اللوغاريتميه بجوجهم في داله. هكا غادي تعاودوا على بحال هاد التمارين اللي كيتحطوا لكم في الامتحان الوطني. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو تستافدوا منه وتكتسبوا منه مهارات جداد. دونك دابا بلا ما نطول عليكم خلينا نبداو في الفيديو ديالنا. اول حاجه عندنا يتحقق من ان كي سوا اكس كينتمي لنا ل اكسبونونسيال اكس موان 2 غاسين اكسبونونسيال اكس بلس 2 كتساوي لنا غاسين ديال اكسبونونسيال ديال اكس موان 0 2 او كاري بلس 1. دونك غادي نحاولوا نبداو هنايا حيت شنا هذه متطابقه هما غادي نفكوها وغادي نحاولوا نبداو من هذه باش نخرجوا في هذه. دونك هذا ساهل داكشي ديال التحقق ديما خاص يعني كتبداو من واحد الجهه باش تخرجوا في الجهه الاخرى. دونك كي سوا اكس كينتمي ل ا la racine de exponentielle moins 1 le tout au carré plus 1 كيساوي لنا racine exponentielle au carré moins 2 racine exponentielle x. دونك كتطبقوا المتطابقه الهامه plus 1 اللي كتعطيك هذه exponentielle ديال x moins 2 racine exponentielle de x plus 2. فوالا هادشي اللي قالنا هي اللي خرجت لينا. دونك فوالا racine exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1 كتساوي لنا هادي وداكشي اللي طلبوه منا. غادي نشوفوا تستنتج ان مجموعه تعريف اف هي ار. دونك ضروري باش كيقول لك استنتج يعني من التحقق من غادي نخدموا. دونك عندنا الداله اف، عندنا اف ل اكس هي جوج الان de exponentielle de x moins 2 racine exponentielle de x plus 2 d de f يعني x كينتمي ل a. شنو الشرط اللي عندنا هنايا؟ حنا كنعرفوا الالين يعني داكشي كيكون الداخل ديال الالين خصو يكون موجب، يعني خاص يكون ان exponentielle moins 2 racine exponentielle de x plus 2 خاص يكون كبر قطعا من صفر. دونك هذا هو الشرط اللي خاصو يكون محقق لينا. عندنا x كينتمي ل a، هاد exponentielle moins 2 racine exponentielle de x plus 2 راه هي racine exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1. هذا يعني اس 2 راه موجب زائد 1 راه موجب. دونك هذا راه موجب، يعني عندنا راه هي racine exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1 راها كبر قطعا من صفر. دونك عندنا الشرط محقق يعني ان د دو اف كتساوي a. حيتاش دابا ملي عندنا الشرط محقق يعني كيما عطينا اكس قيمه، اي قيمه عطيناها الاكس ديالنا راه غادي يكون عندنا ديما هذاك موجب. هادشي علاش غادي تكون د دو اف هو ا. يعني خصنا نبينو ان كي سوا اكس كينتمي ل ا 1 moins 2 sur racine exponentielle de x plus 2 sur la racine exponentielle de x كتكون كبر قطعا من صفر. شنو هي هذه؟ كتبان لنا هاد الحاجه اللي عندنا هنايا كتشبه لهاد الشيء اللي عندنا هنايا. دونك عندنا exponentielle ديال x moins 2 racine exponentielle de x plus 2 هذا كبر قطعا اصلا من صفر. يعني غنحاولوا نعملوا بالاكسبونونسيال ديال x. دونك عندنا اكسبونونسيال ديال x هي 1 moins 2 racine exponentielle de x sur exponentielle de x plus غير ما كايناش الغاسين هادي راه 2 sur exponentielle x وهادي راه 2 sur exponentielle x يعني sur 2 exponentielle de x كبر قطعا من صفر. دونك هادي راه هي اصلا كبر قطعا من صفر. عندنا هذا كبر قطعا من صفر. امتى كيكون هذا الضرب اكبر قطعا من صفر؟ يعني الا كان هذا موجب وهذا موجب او الا كان هذا سالب وهذا سالب. دونك حنا عارفين اصلا ان كيكو سوا اكس كينتمي لنا ل ا اكسبونونسيال دو اكس راه ديما موجبه. هذه قاعده عندنا. دونك ملي غتكون عندنا اكسبونونسيال دو اكس راه كبر قطعا من صفر فهذا اوتوماتيكمون كيعني ان هذه خاصها تكون كبر قطعا من صفر. فاش ما يقدرش يكون عندنا هذا كبر قطعا من صفر وهذا يكون عندنا اصغر قطعا من صفر ويكون هذا موجب غادي يكون سالب. الوغ كو ملي هذه اكسبونسيال دو اكس كبر قطعا من صفر فاوتوماتيكمون هذه غادي تكون كبر قطعا من صفر. ونحن نعلم ان كيك سوا اكس كينتمي ل ا اكسبونسيال دو اكس كبر قطعا من صفر وبالتالي ا موان هادي راها هي بحال نقولوا 2 sur racine exponentielle de x. تشنا racine exponentielle de x و exponentielle de x راه هي racine exponentielle de x fois racine exponentielle de x. دونك هادي
سوا اكس كينتمي لنا لا. فوالا حنا لقينا اليوم هادي اللي قلنا مجموع وبين ان هذا موجب، دونك ها هو خرج لنا موجب. دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني. دونك حسبوا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس. دونك ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس هي ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان دي اكسبونونسيال دو اكس موان راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2. دونك الا درنا هنايا بلس لانفيني اكسبونونسيال دو بلس لانفيني هي بلس لانفيني، دونك مع الموين موان لانفيني اكو عندنا هنا بلس لانفيني موان لانفيني تكون عندنا فورم انديتيرميني، ولكن هادي راه حنايا حسبناها ولاتي هادي. دونك نعلم ان لا راسين ديال اكسبونونسيال دو اكس موان 0 او كاري بلس 1 راهي كتساوي اكسبونونسيال دو اكس موان 2 راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2. وبالتالي ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال راسين اكسبونونسيال ديال موان 1 او كاري بلس 1 كيساوي لينا. دونك حنايا عندنا اكسبونونسيال ديال بلس لانفيني هي بلس لانفيني مع نضربها بلس لانفيني، دونك هنا بلس لانفيني هادشي كلشي دي كونستون، دونك هذا كيساوي لنا بلس لانفيني. ومنه ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان راسين اكسبونونسيال دو اكس موان 1 لو تو او كاري بلس 1. دونك ملي هنايا اللي كاين داخل ديال الان كيقول بلس لانفيني، دونك الان حتى هي راه كتقول لينا بلس لانفيني، يعني هذا راه كيساوي لنا بلس لانفيني. اي فوالا لقينا لا ليميت ديال اف لي اكس. دونك ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس راها كتساوي لنا بلس لانفيني. فوالا حسبنا دابا الليميت، ثم بين ان ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف لي اكس كتساوي لنا الان ديال 4. دونك حسبوا ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف لي اكس تخرج لنا كتساوي لنا الان ديال 4. دونك ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال جوج الان ديال دونك ديال اكسبونونسيال دو اكس موان 2 راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2. نعلم ان عندنا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال تون فيغ موان لانفيني ديال اكسبونونسيال دو اكس كتساوي صفر. ملي اكسبونسيال كتمشي لموان لانفيني راه كتقول لينا الصفر، دونك هذه كتساوي صفر. دونك هذه مشات لينا صفر، هذه مشات لينا صفر، بقى لنا هنايا الان ديال جوج. دونك ومنه ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال جوج الان اكسبونونسيال دو اكس موان 2 راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 كيساوي كيساوي لنا جوج الان جوج. وحنا كنعرفوا ان الا كان عندنا هنا جوج اللي كان قبل من الالان، مثلا عندنا الالان ديال ا اس 2 راه كيساوي جوج الان ديال ا. دونك باش نمشيو من هنا لهنا راه تولي هادي اس 2، دونك هادي كتساوي الالان ديال جوج اس جوج اللي هي الالان ديال 4. دونك ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف لي اكس كيساوي لنا الالان ديال 4. فوالا خرجنا دابا هادي. دابا بقينا تاويل هادي. هادي نتيجه هندسيه. لدينا ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف لي اكس كتساوي الان ديال 4. ملي كتكون عندنا ليميت ديال واحد الداله كتقول مثلا بلس لانفيني والموان لانفيني اف لي اكس ديالها كيساوي لنا واحد العدد كونستونس، فالتاويل الهندسي ديالها هو نقول المنحنى سي دي اف يقبل المستقيم الذي معادلته y يساوي الان ديال 4 مقارب افقي بجوار موان لانفيني. دونك هذا هو التأويل الهندسي ديال هاد الليميت اللي حسبناه في الاخر. دونك المنحنى سي اف يقبل المستقيم الذي معادلته y يساوي الان ديال 4 مقارب افقي بجوار موان لانفيني. دابا ندوزو نحسبو المشتقه. دونك عندنا اف لي اكس يساوي جوج الان دي اكسبونونسيال دو اكس موان 2 راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2. دونك غادي نعوضو كي كسوا اكس ابارتونون ا اف لي اكس كتساوي جوج الان ديال راسين دي اكسبونونسيال دو اكس موان 0 او كاري بلس 1. دونك المشتقه ديال هادي هي كي كسوا اكس كينتمي ل ا اف بريم لي اكس. غادي نطبقو القاعده ديال الان اون اكس
prime هي u prime de x sur u de x. Donc هي جوج racine de exponencielle de x moins 1 au carré plus 1 prime à la racine exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1 اللي هي f prime de x كتساوي جوج فوا غادي نديرو المشتقة ديال هادي. دونك عندنا عاوتاني المشتقة إلا كان عندنا u دي إكس أو كاري درنا المشتقة ديالو كتعطي جوج u بريم دي إكس فوا u دي إكس. يلا نطبقو في هادي تاهي. دونك هي جوج غاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان زان بريم في غاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان زان غاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان زان وهادي البريم ديالها راه هو صفر على racine exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1. Donc كتعطي هي جوج فوا غادي نديرو المشتقة ديال x racine ديال exponentielle de x. racine ديال exponentielle de x راه هي exponentielle de x sur 2 وقلنا أن المشتقة مثلا ديال exponentielle de x sur 2 راه هي x sur 2 بريم exponentielle de x sur 2. x sur 2 بريم راه هي 1 demi exponentielle de x sur 2. Donc cette racine est 1 demi exponentielle de x sur 2. Donc il y a fois 1 demi fois racine de exponentielle de x. Ainsi fois racine de exponentielle de x moins 1 à la racine de exponentielle de x moins 1 tout au carré plus 1. Donc voilà. حنا دابا ها هو المقام راه هو دونك دابا كنحاولوا نبسطو الفوق باش يعطينا هو هذا اللي كاين. دونك نكتبو كتساوي هادي راه تمشي مع هادي. دونك كتبقى لينا جوج غاسين اكسبونونسيال دو اكس فوا غاسين اكسبونونسيال دو اكس موان 1 على غاسين اكسبونونسيال دو اكس موان 1 لو تو او كاري بلس 1 اللي كتساوي دونك هادي في هادي. دونك فوالا ماشي غادا مازال. بون فوالا خرجنا لهاديك اللي قالنا. دونك اف بريم لي اكس كتساوي جوج غاسين اكسبونسيال دو اكس فوا لا غاسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 سور لا غاسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 لو تو او كاري بلس 1. فوالا خرجنا النتيجه اللي عطاونا. دابا غادي ندوزو نتحقق من ان اف بريم ديال صفر كتساوي لنا صفر. نتحقق من ان اف بريم ديال صفر كتساوي صفر. دونك عندنا اف بريم لي اكس كيساوي جوج racine exponentielle de x racine exponentielle de x moins 1 على racine de exponentielle de x moins 1 le tout au carré plus 1. دونك كنحسبو f بريم لي صفر فيما بانت لينا x نعوضها بصفر. دونك جوج exponentielle de 0 racine exponentielle de 0 moins 1 sur la racine de exponentielle de 0 moins 1 le tout au carré plus 1. هادي exponentielle de 0 قلنا هي 1 دونك هنا جوج fois a moins 1 sur a moins 1 plus 1 اللي غادي تعطيكم هنا هي جوج صفر راهي صفر صفر على واحد راهي صفر ومنه اف بريم ديال صفر كيساوي لنا صفر. المهم دابا حسبنا اليوم اف بريم ديال صفر خرجت لنا كتساوي صفر. دابا ندرسو اشارات غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 على ا ونستنتجو ان اف تزاويدية على موان على 0 بلس لانفيني وتناقصية على موان لانفيني 0. لندرس إشارة راسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 على ا. غنشوفو هو الاول امتى هاد الغاسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 كينعدم. دونك غاسين ديال اكسبونسيال ديال موان 1 كيساوي صفر الا كان هذا كيكافئ ان الغاسين ديال اكسبونسيال ديال اكس تكون كيساوي لنا واحد. كما قلت لكم باش نلقاو دونك باش نحيدو الجذر هذا موجب هذا موجب. دونك نرفعو غادي نرفعو هادي اس 2 عطينا اكسبونسيال ديال اكس كتساوي واحد. غندخلو الالان عليهم جوج بما ان واحد راه موجب. دونك الان واحد هادي درنا وريتكم كيفاش كتخرجوا الاكس كتحلوا معادله بالالان. دونك يعطينا اكس كيساوي الان ديال واحد راهي صفر. دونك امتى كيكون هذا منعدم؟ الا كان الاكس كيساوي صفر. هذه اول حاجه. بنفس الطريقه غادي نديرو باش نعرفوا واش غاسين اكسبونسيال موان 1 بوزيتيف او لا نيجاتيف. دونك غاسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 امتى كتكون بوزيتيف؟ الا كانت غاسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 يعني
أكبر من أو يساوي واحد. ندخلو الآلان. دونك أول حاجة غادي نرفعو الأس. دونك إكسبونسيال دو إكس كبر من أو يساوي واحد. الآلان ديال إكسبونسيال دو إكس كبر من أو يساوي الآلان ديال واحد. دونك إكس كبر من أو يساوي صفر. إمتى كتكون هادي كبر قطعا كبر من صفر؟ إذا كان إكس كبر من صفر. وبالنسبة إمتى كتكون صغار من صفر؟ إذا كانت غاسين دو إكسبونسيال دو إكس صغار من واحد. دونك إكسبونسيال دو إكس هي صغر من واحد. الآلان ديال إكسبونسيال دو إكس صغر من الآلان ديال واحد. إكس صغر من صفر. دونك إذا كانت إكس كبر من صفر، إذا كانت إكس كبر من صفر فغاسين إكسبونسيال دو إكس موان كتكون كبر من صفر. و إكس صغر من صفر دونك غاسين إكسبونسيال دو إكس موان كتكون صغر من صفر. دونك حنا بينا هنايا امتى كتكون كبر من صفر وامتى كتكون صغر من صفر. عندنا المشتقة. المشتقة هي كتساوي اف بريم دو اكس كتساوي جوج غاسين اكسبونونسيال دو اكس فلا غاسين اكسبونونسيال دو اكس موان 1 على غاسين اكسبونونسيال دو اكس موان 1 لو تو او كاري بلس 1. بون فوالا. حنا عارفين ان كيلكو سوا اكس كينتمي لار ديما الاكسبونونسيال كتكون كبر من او يساوي صفر. دونك هذه قاعده عامه، يعني هذا موجب جوج، يعني جوج غاسين اكسبونسيال دو اكس ديما موجب. عندنا هنايا الاس يعني راه موجب وعندنا بلس 1. دونك هذا موجب وهذا موجب. دونك الاشاره اف بريم دي اكس هي اشاره غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1. علاش؟ حيت هذا موجب وهذا موجب. دونك هذا الا كان سالب يكون هادشي كلشي سالب، الا كان هذا موجب يكون هادشي كلشي موجب. هادشي كنقولوا اشاره اف بريم دي اكس هي اشاره هادشي كاين هنايا. دونك حنا بينا في السؤال اللي قبل امتى الغاسين ديال اكسبونسيال دو اكس كتكون موجبه، امتى كتكون سالبه، وامتى كتنعدم. دونك نعلم ان على المجال الاولاني صفر زائد ما لا نهايه عندنا غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 كبر من صفر، ومنه اف بريم دي اكس ومنه اف بريم دي اكس تكون لنا سيكبر من صفر، وبالتالي اف تزايديه على هذا المجال. وعلى المجال موان لانفيني زيرو عندنا غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 صغر من صفر، وبالتالي اف بريم دي اكس غتكون صغر من صفر على هذا المجال. ومنه اف تناقصيه على موان لانفيني زيرو. وحنا جاوبنا على السؤال باء. دونك بدينا الاشاره وبينا امتى واش اف تزايديه على ديك المجال وتناقصي على المجال الاخر. دونك فوالا كملنا هذا الجزء. دابا غادي نمسحو باش نكملوا بقيه التمارين. بون فوالا دابا وصلنا للجزء الثاني، فغادي نخدموا اول حاجه. كيقول لنا السؤال تحقق من ان كي كسوا اكس كينتمي من الار اف لي اكس كتساوي جوج اكس بلس جوج الان ديال 1 موان 2 سور راسين ديال اكسبونسيال دو اكس بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. دونك اول حاجه غادي نشوفوا 1 موان 2 sur racine exponentielle de x plus 2 sur exponentielle de x. شحال تكون كتساوي الى وحدنا المقامات. دونك exponentielle de x exponentielle de x moins 2 racine exponentielle de x plus 2. دونك هنا وحدنا مقام واحد هو exponentielle de x. فوالا عطاتنا هي exponentielle de x moins 2 racine exponentielle de x plus 2 sur exponentielle de x. فوالا حنا وصلنا دابا رجعنا للتعبير تقريبا التعبير ديال اف لي x. حنا عارفين ان quel que soit x كينتمي للA exponentielle de x moins 2 racine exponentielle de x plus 2 كبر من صفر، و exponentielle de x تساوي كبر من صفر، وبالتالي عندنا 1 moins 2 sur racine exponentielle de x plus 2 sur exponentielle de x تكون لنا كبر من 1 تساوي صفر. هادشي quel que soit x كينتمي للA. هذه أول مرحلة. دابا غادي نطلقو من f ل x باش نخرجو لهادي. دونك عندنا f ل x
كتساوي جوج الان ديال اكسبونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونسيال دو اكس بلس دو. غادي نحاول باش نخرجوا في هذا التعبير تقريبا بحال هذا التعبير، خصنا نعملو بالاكسبونسيال. دونك هي جوج الان اكسبونسيال دو اكس 1 موان 2 سور راسين اكسبونسيال دو اكس. دونك هادشي كلشي كنا درناه في واحد السؤال قبل، بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. حنا عارفين ان الالان ديال ا بي كتساوي الالان ديال ا بلس الالان ديال بي. غادي نطبقو لينا هنا. دونك هذاك هي جوج الان ديال اكسبونسيال دو اكس بلس جوج في الالان ديال 1 موان 2 سور راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. فوالا دابا بحال فككنا الالان ديالنا. هادي عرفنا ان الالان ديال اكسبونسيال دو اكس كتساوي لنا اكس. دونك هذا تكون هي اكس، يعني هي جوج اكس بلس جوج الالان ديال 1 موان 2 سور راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. هذه هي الاف دي اكس، وهذيك هي اللي طالبين منا نيت. فوالا التعبير اللي طالبين لينا هو اللي خرجنا ليه. اي فوالا دونك اف دي اكس كتساوي جوج اكس بلس جوج الالان ديال 1 موان 2 سور راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. دابا غادي ندوزو للباء. دابا غادي نبين ان المستقيم الذي معادلته إيكال كتساوي 2 اكس مقارب المنحنى بجوار بلس لانفيني. اول حاجه فايت لينا نعلم ان ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس خرجت لينا كتساوي بلس لانفيني. ولدينا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس موان 2 اكس، يعني المستقيم موان 2 اكس كتساوي لنا هي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك الا دينا هاد موان 2 اكس هنايا راه تبقى لنا هي ديال جوج الان ديال 1 موان 2 سور راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 سور اكسبونسيال دو اكس. دونك حنا عارفين ان ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 سور اكسبونسيال دو اكس. دونك هاديك بلس لانفيني كتساوي لنا صفر، والاخرى حتى هي كتساوي صفر. والليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج سور اكسبونسيال دو اكس حتى هي كتساوي لنا صفر. وبالتالي ليميت كون اكس طون فيغ لينا بلس لانفيني ديال اف لي اكس موان 2 اكس كتساوي صفر. ومنه المستقيم الذي معادلته y égale 2 x مقارب منحنى السي اف بجوار بلس لانفيني. فوالا حنا بينا ان المستقيم هذاك مقارب. دابا غادي ندوزو ل 5 الف، يعني تحقق من ان كي سوا اكس كينتمي ل ا ان اكسبونسيال دو اكسبونسيال اكس موان 3 راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 كيساوي لنا راسين اكسبونسيال دو اكس موان 1 فوا راسين اكسبونسيال دو اكس فوا راسين اكسبونسيال دو اكس موان 2. دونك تنبينو ان كي سوا اكس كينتمي ل ا exponentielle de x moins 3 racine exponentielle de x plus 2 qui s'avère racine exponentielle de x moins 1 fois racine de exponentielle de x plus 2 moins 2. غادي نبداو من هنا ونخرجوا في هذا. دونك racine exponentielle de x moins 1 fois racine de exponentielle de x moins 2 نديرو النشر هو exponentielle de x moins 2 racine exponentielle de x moins racine exponentielle de x plus 2 اللي هي exponentielle de x. هذه هي moins 3 racine exponentielle de x plus 2. et voilà داكشي اللي قايلنا هنا خرج لينا. تحققنا من ان كيكو سوا x كينتمي ل a هذه كتساوينا هذه. فوالا خرجتني. دابا غادي ندرسو اشارات كل من racine de exponentielle moins 2 و racine de exponentielle moins 1 في racine ديال exponentielle moins 2. دابا غادي ندرسو اشارات كل من racine exponentielle moins 2 و racine exponentielle moins 1 في racine exponentielle moins 2. دونك نبدا ندرس اشارات racine exponentielle moins 2. دونك عندنا racine exponentielle moins 2 كتساوي لنا 0. إلا كانت راسين دو اكسبونسيال كتساوي لنا جوج. إلا كانت اكسبونسيال كتساوي 4.
إلا دخلنا الألان عليهم بجوج يعني عطاتنا إكس كتساوي الألان ديال 4. هادي كتساوي صفر إلا كانت إكس كتساوي الألان ديال 4. إمتى كتكون موجبة؟ غاسين دو إكسبونسيال موان دو كبر من صفر إلا كانت غاسين إكسبونسيال ديال إكس كبر من جوج، إكسبونونسيال دو إكس كبر من 4، ألان ديال إكسبونسيال دو إكس كبر من الألان ديال 4، دونك إكس كبر من الألان ديال 4. حنا نفس الطريقة اللي درناها في إكسبونسيال دو إكس موان 1 غاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان 1. فوالا هادي بينا الأولى الثانية. قالت لنا امتى كتكون غاسين ديال إكسبونسيال موان 2 صغر من صفر. نفس الحاجة إلا كانت غاسين إكسبونسيال دو إكس كبر من جوج، إكسبونسيال دو إكس صغر من 4، الألان ديال إكسبونسيال دو إكس صغر من الألان ديال 4، دونك إكس صغر من الألان ديال 4. فوالا حنا بينا الأولى امتى كتنعدم وامتى كتكون كبر من صفر. دابا خصنا نبينو امتى هاد الغاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان 1 في غاسين إكسبونسيال موان 2 نحدو الإشارات ديالها. دونك بالنسبة لهادي غادي نحتاجو جدول لندرس إشارة غاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان 1 في الغاسين ديال إكسبونسيال دو إكس موان 2. نديرو جدول الإشارات. دونك عندنا هذا إمتى كينعدم موان لانفيني، هذا كينعدم لينا في الصفر، هذه كتنعدم لينا في الألان ديال 4 وهنايا بلس لانفيني. دونك هنا غادي نديرو فيه غاسين دو إكس موان 1، الثانية غادي نديرو فيه الغاسين ديال إكس موان 2، والثالثة نديرو غاسين ديال إكس موان 1 في غاسين ديال إكس موان 2 إكسبونسيال دو إكس موان 2. كما قلنا هذا كينعدم هنا وهذا الثاني كينعدم لينا هنا، وهذا كينعدم سواء الا كان الاكس كيساوي صفر او الا كان الاكس كيساوي الالان ديال 4. دونك هنايا قلنا امتى كيكون غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 موجب الا كان اكس كبر من صفر. دونك هنايا موجب، هنا موجب، هنا سالب. امتى كيكون عندنا هذا حتى هو موجب الا كان كبر من الالان ديال 4، يعني في الالان ديال 4 بلس لانفيني. هنا سالب، هنا سالب. السالب في السالب كيعطي موجب، موجب في السالب كيعطي سالب، والموجب في الموجب كيعطي موجب. فوالا دابا هذه هي الاشاره ديال قالك ادرس اشاره غاسين دو اكسبونسيال دو اكس موان 1 غاسين اكسبونسيال دو اكس موان 2. ففي المجال موان لانفيني صفر عندنا موجب، في المجال صفر الان ديال 4 عندنا سالب، وفي المجال الان ديال 4 بلس لانفيني عندنا موجب. ولا حنا دابا درسنا اشاره غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 2 هي الاولى، ومن بعد درسنا اشاره ديال غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 في غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 2. دابا غادي ندوزو للجيم اللي هو السانتيج كيكون سوا اكس كينتمي لنا صفر حتى الالان ديال 4 اكسبونسيال دو اكس موان 2 غاسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي غاسين اكسبونسيال دو اكس. السؤال اللي جاي من بعد دابا هي السانتيج ان اكسبونسيال كيكون سوا اكس كينتمي 0 الان ديال 4 اكسبونسيال دو اكس موان 2 غاسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي غاسين اكسبونسيال دو اكس. ملي كيقول لنا السانتيج ضروري خاصنا نخدمو بالسؤال اللي قبل، يعني ان حنا عارفين ان اكسبونسيال دو اكس موان 3 غاسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 كتساوي لنا غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 في غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 2. دونك فوالا هي هذه كاينه هنا. وبالتالي وحسب جدول الاشاره اللي درنا في قبيله عندنا كيكو سوا اكس كينتمي لنا لهذا المجال اللي خصنا ندرسو فيه 0 الان ديال 4. بينا ان غاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 1 في الغاسين ديال اكسبونسيال دو اكس موان 2 صغر من او يساوي صفر، يعني في ديك المجال صفر حتى الان 4 كان عندنا سالب، يعني ان هذه يعني اكسبونسيال دو اكس موان 3 غاسين دو اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي صفر. حنايا قربنا لهذا التعبير عندنا هنايا شنو خاصنا؟ حنا عندنا موان 3 عندنا موان 2، دونك غادي نفكوها غتولي هي موان 2 موان 1، يعني هي اكسبونسيال دو اكس موان 2 غاسين اكسبونسيال دو اكس موان غاسين دو اكسبونسيال دو اكس حيت هادي هي موان 3 بلس 2 صغر من او يساوي صفر. خاصنا غاسين اكسبونسيال دو اكس في الجهه الاخرى، دونك هذا غادي نديو الجهه الاخرى. دونك اكسبونسيال دو اكس موان 2 غاسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي غاسين دو اكسبونسيال دو اكس
كي كو سوا اكس ابارتونون 0 حتى الان ديال 4. اي فوالا خرجنا الاستنتاج اللي قالوا لنا. دابا بين ان كي كو سوا اكس كتنتمي لنا 0 حتى الان ديال 4 اف دي اكس تكون صغر من او يساوي اكس. نفس الحاجه غادي نشوفوها. عندنا هنايا اكسبونونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي راسين ديال اكسبونونسيال دو اكس. فوالا هذه هي الاولى. دونك هذا راه تقريبا قريب لهذا، يعني حنا خصنا ندير هذه نرجعوها اف دي اكس. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا هنا الالف بما ان هذا راه موجب، دونك اكسبونونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 بينا قبل كو راه موجب. دونك حنا دابا نديرو الجيم. دونك دابا غادي نديرو الجيم. عندنا هنايا دونك باش نخرجوا اف دي اكس خصنا ندخلوا الالان على هنا. هذا موجب هذا موجب، دونك نقدروا ندخلوا الالان عليهم بجوج، يعني كي كو سوا اكس ابارتونون ا 0 حتى الالان ديال 4 ندخلوا الالان ديال اكسبونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي الالان ديال راسين ديال اكسبونسيال دو اكس. وحنا دخلنا الالان عليهم بجوج لان هذا موجب والاخر موجب. دونك اشنو بقى خاصنا نوحدو هنايا. حنا عارفين ان الالان ديال راسين ديال اكسبونسيال دو اكس راه هي الالان ديال اكسبونسيال دو اكس سور 2، يعني ان كتساوي لينا الواحد على جوج في الالان ديال اكسبونسيال دو اكس. طبقنا القاعده ديال الالان اللي كتكون مع الاس. دونك هنايا راه اكسبونسيال دو اكس. داكشي اللي غنديرو هنايا دونك هي الالان ديال اكسبونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي واحد على جوج الالان ديال اكسبونسيال دو اكس. واحد على جوج نديوها للجهه الاخرى هي جوج الان ديال اكسبونسيال دو اكس موان دو راسين اكسبونسيال دو اكس بلس 2 صغر من او يساوي الالان ديال اكسبونسيال دو اكس. الان اكسبونسيال دو اكس راه هي اكس، هذه راه هي اف دي اكس كي كو سوا اكس ابارتونون ا 0 الان ديال 4. حنا عارفين قلت لكم الان اكسبونسيال دو اكس راه هي اكس، هذه راه هي اف دي اكس. دونك فوالا احنا خرجنا بداكشي اللي قال لنا في الاخر. بون المهم هذا هو التمرين ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان وعرفتوا كيفاش تخدموا الدواء اللي داخل فيهم الالان اكسبونونسيال. فكما كيبان لكم هنايا فراه ساهلين بزاف الخدمه ديالهم، خصهم اكثر التمارين. هكا كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش لايك وتقولوا لي في كومونتير شنو عجبكم وشنو ما فهمتوش. ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوا باش تعمل استفاده اكثر. بهكا هذه هي لا فيديو ديال اليوم. يلا نخليكم حتى المره الجايه ان شاء الله.